دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. غبت عليكم هاد الايامات لاسباب شخصيه، ما بقيتش كنلقى الوقت، داكشي علاش. دونك نبداو لي بروفيزيون دابا. يلا اللي كيعرف شي واحد يطاقيه باش يدخل يستافد. دونك نبداو على بركه الله لي بروفيزيون. دونك كيف كتشوف معايا هنا الدرس ديال لي بروفيزيون راه سي سامبل. غادي كيف العاده غادي نشوفوا الديفينيسيون ديالو. قالك هنا la provision c'est une constatation comptable soit d'une diminution d'une valeur d'un élément d'actif. Provision exemple provision pour dépréciation. وعندنا هاد la provision تقدر تكون راجعه d'une augmentation du passif exigible à plus ou moins long terme. يعني provision pour risque et charge. litige avec exemple litige avec un salarié. يلا تبع معايا انا باش نشرح لك. قال لك هنا لا بروفيزيون ياك لا بروفيزيون كدار في الاخر ديال العام، يعني بحال لامورتيسمون لي طرافو دانفونتير كاملين ياك اللي كنت شرحت شحال هادي. قلت لكم كاينين بلوزيور طرافو دانفونتير كيداروا في الاخر ديال العام كديرهم لا سوسيتي. دونك بعد ما شفنا لامورتيسمون شنو هو وقلنا بلا ان لامورتيسمون هو سيت اون بيرت بروبابل اي ريفيرسيبل d'un élément de l'actif. وشنا لي زيليمون اللي كنديروا عليهم لامورتيسمون. داكور كاينين ابري غادي نشوفوا لي بروفيزيون ياك. هاد لي بروفيزيون سو سون دي هي واحد لا كونستاتاسيون كونطابل، يعني واحد لا كونستاتاسيون كونطابل كتكون جايه من عند واحد لا ديمينيسيون ديال واحد القيمه ديال واحد الاليمون داكتيف. داكور provision pour dépréciation. يعني نعطيك اكزامبل. دابا مثلا عندكم ثلاثه لي زيليمون اللي عندنا في لاكتيف ايموبيليزي، يعني الا مشيتي لابارتي ديال لاكتيف كاينين دي زيليمون ما كنديروش عليهم لامورتيسمون، كنطبقوا عليهم البروفيزيون. بحالاش مثلا بحال الفون دو كوميرس، بحال التيران، وبحال تيتر دو بارتيسيباسيون. هادشي في لاكتيف ايموبيليزي. هادو سو سون دي ايموبيليزاسيون ما كنديروش عليهم لامورتيسمون ولكن كنديروا عليهم البروفيزيون. علاش؟ دابا خصك تعرف ان لا سوسيتي ياك سولون لو برينسيپ دو بريدونس اش كيقول لك ان لي شارج خاص لونتربريز اون فوا توقعهم، يعني توقع انها غتخسر في واحد الاليمون ولا في واحد، يعني توقع انها تخسر، خاصها تكونستاتي واحد لا بروفيزيون. عرفتك ما فهمتيش؟ نعاود لك. عندك دابا انت واحد تيران ديال شركه ياك اون حنا اون 2021. انت هذاك التيران يعني العقار في 2022 ولا في مثلا 2030 يعني في 2030 راه غتنقص، تقدر تنقص القيمه ديالو، تقدر تطلع. يعني انت بالنسبه لك ياك راه خاصك تكونستاتي واحد لا بروفيزيون، يعني تقدر طيح القيمه ديال هذاك الارض ولا ديال داك العقار اللي ديالك. داكور دونك داكشي علاش كنقولوا ان لا بروفيزيون سي اون بيرت بروبابل، يعني واحد الخساره ديال واحد الاليمون اللي نقدروا نقولوا هي غير متوقعه، ماشي كنقولوا هي محتمله، يعني تقدر توقع تقدر ما توقعش. يعني واحد الخساره خاصه الشركه تحمي راسها من واحد الخساره اللي تقدر توقع فيها من بعد. يعني داكشي علاش كنديروا لا بروفيزيون. داكور دونك يلا تبع معايا هنا. دونك قلنا ان لا بروفيزيون سي اون كونستاتاسيون كونطابل سوا دون ديمينيسيون، يعني واحد النزول ديال واحد القيمه ديال واحد الاليمون داكتيف. يعني الشركه بيان سور هادوك لي زيليمون اللي كيدار عليهم بروفيزيون خاصها تتوقع انها تقدر تنقص القيمه ديالهم، بحال التيران، بحال فون دو كوميرس، بحال تيتر دو بارتيسيباسيون. باسكو كيف كتشوف ان التيران العقار كيقدر يطلع يقدر يهبط. الا هبط خاصك يعني كتوقع، الا توقعتي انك راه غيهبط العقار مثلا في 2021 خاصك تكونستاتي لا بروفيزيون. وكيف كتشوف ان لي تيتر دو بارتيسيباسيون حتى هما كنديروا عليهم لا بروفيزيون. علاش؟ حيت الا مشيتي لابورس كتقدر تلقى لي زاكسيون
يا اما كيطلعوا يا اما كينزلوا. يعني فاش غتوقع انها غتنزل، يعني بارابور لا فالور اللي شريتيها، داكشي كتقارن مع لا فالور باش شريتي داك الاليمون، يعني لا فالور داكي دونطري مع لا فالور اكطويل، يعني القيمه ديالو حاليا. دونك انت كدير واحد المقارنه مع القيمه باش شريتي داك الاليمون اللي هو كدار عليه بروفيزيون مع القيمه اللي كيسوى اكطويلمون. دابا انت عندك واحد تيغان شريتيه مثلا 100 مليون، انت مثلا في 2020 ياك بغيتي دير لي طرافو دانفونتير ديالك، يعني خصك توقع ان تعرف شحال القيمه اللي كتسوى ديال داك التيغان ديال ديك الارض اكطويلمون. شريتي 100 مليون، راه تقدر مثلا تسول عليه لهذا العام تلقى مثلا داير 50 مليون. دونك انت هذيك 50 اللي نقصات القيمه ديالها، هذيك هي لا بروفيزيون. يعني انت توقعتي ان غتقدر تخسر في هذاك التيغان 50 مليون. دونك تو فوا، دونك هادشي علاش كنديرو باش لا سوسيتي تحمل لا شارج ديال الخسران ديالها، يعني تكوفري راسها، تحمي راسها من لو ريسك اللي تقدر تخسر فيه. دونك لا بارتي الثانيه ديال لا بروفيزيون هو كيقدر انه يجينا عن طريق واحد الاوغمونطاسيون دو باسيف اكزيجيبل ا بلوس او موان لون تيرم، بحالاش بحال بروفيزيون بور ريسك اي شارج. يعني هاد لا بارتي الثانيه كيقدر يجينا نقدر نديرو واحد لا بروفيزيون في الحاله فاش كيكون عندنا واحد النزاع مع واحد لو سالاري. يعني انت مول الشركه عندك دي سالاري، هذاك لو سالاري داكوغ مثلا دعاك حيت ما توصلش بالمستحقات ديالو. دونك انت خصك تكونستاتي واحد لا بروفيزيون في الحاله، يعني غتقول بلا ان داك لو سالاري في النزاع ديالي في المحكمه معاه راه تقدر تخرج ليا المحكمه انني يعني نخسر ديك القضيه ونخلص واحد 50,000 درهم باش نعطيها ليه. tu vois. دونك هادو سو سون دي زيليمون اللي كيشرحوا لا بروفيزيون. دونك دابا باش غتفهم اكثر غادي نديك لبلاصه اخرى باش تعرف شنو هما لي بروفيزيون. ولكن قبل ما ندوزو لا بارتي الثانيه اللي هي الانواع ديال لي بروفيزيون، خاصك تعرف ان هادشي ماشي حنا جينا وقلناه. كاين واحد لو برينسيپ اللي كيقول لنا، انا غنشرح لكم هاد لو برينسيپ نعطيكم سميتو بعدا. هو اللي كيقول لنا هادشي لو برينسيپ دو بريدونس. اش كيقول لك لو برينسيپ دو بريدونس؟ كيقول الشركه ان لي برودوي ديالها، يعني لي برودوي ديالها tu vois خاصها تتغياليزيهم، يعني تتغياليزيهم عاد ديرهم في لونجسترومون كونطابل، يعني تتغياليزيهم حتى دير لو برودوي، يعني حتى تبيع عاد دير لا كونطابيليزاسيون tu vois. par contre les charges اون فوا توقع بلا غتخسر في واحد الاليمون اللي هو نون امورتيسابل، خاصها تكونستاتي لا بروفيزيون. يعني اون فوا انك توقع غادي تكون عندك واحد الخساره في واحد الاليمون اللي هو نون امورتيسابل، خاصك دير عليه لا بروفيزيون. دونك هذا en vertu le principe de prudence tu vois. donc très bien. دونك سير معايا دابا النوع الثاني ديال لي بروفيزيون. دونك لي تيب ديال لو بروفيزيون سي سامبل، هو نورمالمون كاينين ثلاثه الانواع اللي غادي نقولهم لك، ولكن سولون لو بروغرام اللي عندك في البكالوريا ولا اللي كتقرا دو. قال لك هنا لو بلان كونطابل ديستينغ 3 تيب دو بروفيزيون. يعني البلان كونطابل سولون لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل، هاد لو بلان كونطابل هذا اش كيقول لك؟ كيقول لك انه il est distingué 3 types ديال لي بروفيزيون. يعني كاينين ثلاثه الانواع ديال لي بروفيزيون. كاينين لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون، كاينين لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون d'éléments d'actifs très bien، وكاينين لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج، وكاينين لي بروفيزيون ريغلومونتي. يعني انت عندك الاول وعندك الثاني والثالث ما عندكش tu vois. ولكن غنشرحهم لك انا بثلاثه باش انك لا تحطيتي من بعد نسولوك عليها في شي اونتروتيان ولا لقيتيها تعرف اشنو كاين. دونك لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون d'éléments d'actifs هي اللي عندنا
غادي نشرحوها. tu vois شنو هما لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديليمون داكتيف. انا غنشوفها معاك. لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج راه ديجا شرحتها. هاد لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج كيكونوا في الباسيف، يعني في الحاله فاش كيكون عندك شي نزاع مع شي كليون ولا مع شي سالاريي في المحكمه، كتحاول ان لونتربريز دير بروفيزيون باش تحمي راسها من لو ريسك ديال تخلص لهداك لو سالاريي ولا تخلص داك لو كليون داكشي اللي غتحكم عليها المحكمه. tu vois دونك بالنسبه لي بروفيزيون ريغلومونتي هما سو سون دي بروفيزيون عندهم واحد لو كاركتير دو ريزيرف. يعني دابا انت مثلا واحد السيد عاطيك واحد الارض كتخدم فيها غا كاريها لك، tu vois ودير معاك في الكونطرا انك قبل ما من تبغي تخوي خاصك ترجع ليه الارض ديالو بداكشي اللي عطاك، يعني بلا فورم اللي عطاها لك. tu vois دونك انت كتوقع خاصك تكونستاتي واحد لا بروفيزيون، يعني في الحاله اون فوا يقول لك يلا السلام عليكم ولا مثلا ما بقيتيش معاه خاصك ترجع ليه، خاصك غتقول غنتوقع غادي نخسر مثلا واحد ديك 50,000 درهم باش نرجع ليه ديك الارض ديالو كيف ما عطاها ليا في الحاله الى مثلا ما بقيتش في هذيك الارض. tu vois donc les provisions réglementées هما ce sont des provisions à un caractère de réserve، يعني كتخزن هاد لي بروفيزيون كنخزن فيها واحد الفلوس اللي دوير الزمان، يعني في الحاله مثلا اللي وقعت في واحد مثلا في واحد الخساره هذا كنحاول انني نتوقعها باش نحمي الشركه من لو ريسك. tu vois دونك تري بيان. دابا بعد ما شرحت لك الانواع ديال لي بروفيزيون، النوع الاول ما قلتوش لك، ها هو هنا باش تفهموا معايا. دونك تبع معايا. اول حاجه غنشوفوا النوع الاول اللي هو لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديليمون داكتيف، يعني غتمشي معايا لي زيليمون ديال لاكتيف. انت راك ديجا قريتي لامورتيسمون وفهمتي وعرفتي لي زيليمون اللي هما امورتيسابل اللي كنديروا عليهم لامورتيسمون في لاكتيف ايموبيليزي. ياك خاصك تعرف ان كاينين دي زيليمون نون امورتيسابل، يعني كنطبقوا عليهم لا بروفيزيون. بحالاش خاصك تعرف ان لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديليمون داكتيف كاينين 4. كاينين لي زيليمون نون امورتيسابل، وكنديروا لي بروفيزيون بور لي ستوك يعني في لاكتيف سيركيلون، وكنديروا لي بروفيزيون سور لي كريونس يعني على لي كليون، ويوسي كنديروا دي بروفيزيون على تي في بي لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. لا بارتي الاولى هي اللي غنشوفوها وهادو غنشوفوهم من بعد. لي زيليمون اللي هما نون امورتيسابل كنلقاوهم في لي زيموبيليزاسيون، يعني الا مشيتي لا بارتي ديال كلاس 2 كتلقى لي زيموبيليزاسيون كاملين. خاصك تعرف ان لي زيموبيليزاسيون اللي هما نون امورتيسابل يعني ما كنطبقوش عليهم لامورتيسمون، غنطبقوا عليهم غير البروفيزيون. شنو هما؟ عندك الفون دو كوميرس يعني الفون كوميرسيال، وعندك التيران، وعندك تيتر دو بارتيسيباسيون. فون كوميرسيال tu vois كنطبقوا عليه لا بروفيزيون، تيران كنطبقوا عليه البروفيزيون، تيتر دو بارتيسيباسيون كنطبقوا عليهم لي بروفيزيون. داكور دونك اجي تبع معايا باش نشوفوا لا بارتي الاولى شنو كتعني. ياك وخصك تعرف ان لي بروفيزيون علاش كنطبقوهم على لي ستوك. لي ستوك كتقدر مثلا عندك مثلا لي فورنيتور ولا مثلا داكشي اللي عندك في المغازان ديال ستوك ديالك، كتقدر مثلا تنقص القيمه ديالهم، يعني القيمه ديالو بحال دابا مثلا عندك مثلا ستوك دو مارشانديز، هادوك ستوك ديال المارشانديز مثلا عندك واحد 100,000 درهم ديال السلعه، هذيك 100,000 درهم ديال السلعه شريتيها مثلا ب1000 درهم ولا مثلا شريتيها مثلا ب5000 درهم، هذه هي القيمه ديال مثلا ديك الكونتيتي. باغ اكزومبل راه اوتوماتيكمون ديك القيمه راه ما غتبقاش بارابور لي زاني، الا جيتي العام الجاي مثلا ما غتلقاهاش ساويه في المارشي بداك الثمن. علاش؟ ان لي ستوك حتى هما كنديروا لهم لي بروفيزيون. بالنسبه لي كريونس علاش كنديروا لهم لي بروفيزيون؟
كنتوقع ان واحد لو كليون بالله راه يقدر يكونوا عنده دي ديفيكولتي فينونسيير، يعني ما عندوش لي مويان باش يخلصني في داكشي اللي كنتسالو. يعني اون فوا كيفوت العام، يعني كي وصل العام وما كيخلصنيش، خاصني نطبق عليه لي بروفيزيون. ولكن قبل ما نطبق عليه لي بروفيزيون خاصني ندعي في المحكمه، يعني خاصني ندعي في المحكمه ويكون عندي واحد البي في. هذاك البي في واحد لي بروف، يعني كوم جيستيف باش كنطبق عليه ديك لي بروفيزيون. tu vois. بالنسبه لي تيتر دو فالور دو بلاسمون هما كنلقاو في الكلاس 3، يعني هما فاسيلمون سيسيبل، يعني دغيا كيتباعوا، كنشريهم كنبيعوا، كنشريهم كنبيعوا. ما عندهمش فاش كنشري هادو ما عندهمش الحق انني نبارتيسيبي في الشركه. tu vois. ما عنديش الحق انني نبارتيسيبي في الشركه. سي با لو دروا، لا كانوا عندك سي با لو دروا دو بارتيسيبي، يعني تعطي القرار ديالك ولا هذا كتشريهم وكتقلب فيهم البيع. tu vois. دونك هادو كاملين كنطبقوا عليهم لي بروفيزيون. غادي تشوف معايا في هاد الحصه هاد لابارتي الاولى اللي هي لا بروفيزيون على لي زيليمون نون امورتيسابل. تري بيان. يلا تبع معايا دابا باش نشوفوا النوع الاول اللي هو لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون non amortissable. يعني هاد PPD هي provision pour dépréciation non amortissable. à quoi s'agit هاد النوع الأول ديال les éléments non amortissables؟ il s'agit de terrain، يعني كيشمل لينا واحد terrain كيكونوا فيه les terrains، les éléments incorporels d'un fonds de commerce et les immobilisations financières بحال les titres de participation. هادو كاملين qui peuvent subir، يعني هادو كاملين كيقدروا يخضعوا لواحد لا ديبريسياسيون بروبابل. يعني هادو كاملين اللي ذكرنا هاد ثلاثه كيقدروا يخضعوا لواحد لا بيرت بروبابل، واحد الخساره ولا واحد النزول ديال واحد القيمه ديالهم ياك بارابور لي زاني ا كوز دان ايفينمون بارتيكولي. يعني هاد السبب راجع لواحد الحدث اللي كيكون بارتيكولي، يعني على حساب ليفينمون، يعني الحدث. يعني بارابور لي زاني القيمه ديالهم كتقدر تطلع كتقدر تنزل، ولكن انا باش نطبق لا بروفيزيون كنقول بالله ان هاد القيمه ديال فوند كوميرس ديالي راه غتنزل مثلا هاد العام. tu vois. دونك كنقارن القيمه باش شريتو، يعني القيمه باغ اكزومبل باش شريت الارض مع القيمه اللي كتسوى حاليا باش كنشوف واش عندي لا بروفيزيون ولا لا. دونك خصك تعرف واحد الغومارك اللي بغيت نوريها لك في لي زيكزيرسيس. الا قارنتي لا فالور ديال هذاك الاليمون اللي هو نو امورتيسابل، القيمه باش شريتيه مع القيمه اللي كيسوى اكطويل، لقيتي القيمه اللي كيسوى اكطويل طالعه على القيمه باش شريتيه، هنا راه ما عندكش لا بروفيزيون. علاش حيت انت راك رابح هنا. دونك لا بروفيزيون هي واحد لا بيرت بروبابل. دونك كنتوقع انني غنخسر احتمالا، ماشي يعني ديفينيتيف، ماشي واقعيا، غا كنتوقع انني غادي نخسر واحد الاليمون اللي هو نو امورتيسابل. ولكن الا قال لي في ليكزارسيس بلا راه القيمه ديالو اكطويل طلعات، سواء دي تيتر دو بارتيسيباسيون سواء تيران سواء فوند كومون، هنا راه ما عنديش لا بروفيزيون. دونك كندير لا بروفيزيون في الحاله فاش كتكون عندي واحد النزول ديال واحد القيمه ديال واحد الاليمون اللي هو نو امورتيسابل. نعطيك اكزامبل. دونك باغ اكزومبل في ليكزارسيس الا لقيتي التيران غايقول لك مثلا لا فالور داكيزيسيون ولا لا فالور دونطري ديال هاد التيران، يعني باش مسجل عندك في لو بيلون هذيك هي لا فالور باش شريتي داك الارض. مثلا جيتي بغيتي تطبق لا بروفيزيون مثلا هاد العام، عطيك لا فالور اكطويل ديالو، يعني شحال ولا كيسوى في هذاك العام اللي عندك. الا لقيتي العقار طلع راه ما عندكش بروفيزيون، ولكن الا لقيتي نزل بارابور باش شريتيه، هنا خصك تكونستاتي اون بروفيزيون. كيفاش غتحسبها؟ غدير الفرق ما بين لا فالور باش دخل عندك ناقص لا فالور اكطويل، هذيك القيمه باش نزل هي لا بروفيزيون. دونك انا سبقت الاحداث غير باش تعرف شنو كيتسنى. tu vois.
دونك دابا غنمشيو نشوفو كيفاش كنديرو لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لا بروفيزيون. tu vois. يلا شوف معايا دابا كيفاش حل معايا داك البلان كونطابل باش نوريك لي كونط كيفاش كتستعمل البلان كونطابل، يعني لي بروفيزيون ولا لا بروفيزيون ديال واحد الاليمون نون امورتيسابل كيفاش كتسجلو في الجورنال. تري بيان. يلا بشويه عليك ما تخافش، حنا دابا راه ما حدك دابا متبع معايا، راه ما عندي ما تسالك. تري بيان. دونك كيف كتشوف معايا هنا لا كونطابيليزاسيون ديال لا بروفيزيون، يعني في الحاله فاش كتكون عندك واحد النزول ديال واحد القيمه ديال واحد الاليمون نون امورتيسابل، باش كتعرف راه عندك القيمه ديالو نزلات، هو انه في ليكزارسيس كيعطيك لا فالور باش شريتيه، القيمه باش شريتيه، وكيعطيك القيمه اللي كتسوى اكطويال، يعني القيمه شحال كيسوى في المارشي. شوفوا دونك ليكار الا لقيتي القيمه اللي كتسوى في المارشي نزلات، يعني راك توقعتي انه راه غتخسر فيه، دونك هنا خاصك تعرف كيفاش ديك القيمه غتسجلها في الجورنال. دونك عندك هنا 3 كونط. هاد لا كونطابيليزاسيون عطيتها لك اون جينيرال، يعني انت على حساب ليكزارسيس غتستعمل واحد في هاد لي كونط. tu vois. يلا شوف معايا هنا، شوف معايا هنا عندك اول كونط شنو هو؟ دوتاسيون d'exploitation pour dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des immobilisations. يعني هاد الكونط هذا اللي هو 6194 كنستعملو في الحاله فاش كيطلب مني في ليكزارسيس انني نحسب واحد لا بروفيزيون، يعني لا كان عاطيني سوا الفون دو كوميرس سوا تيران سوا تيتر دو بارتيسيباسيون، ما كنهضروش عليهم، كتدخل هنا. يعني انت في ليكزارسيس الا عندك دي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل سوا انكوربوريل سوا كوربوريل، كتطبق هاد لو كونط، كتكونستاتي لا بروفيزيون في لو كونط دو شارج ديال 6194. داكوغ. في الحاله فاش كتكون عندك عاطيك دي تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني عاطيك تي بي في ليكزارسيس، ولقيتي بلا ان لي تيتر لي زاكسيون في لو كوتي اون بورس، يعني في لا بورس لقيتي دوك الاسهم اللي هما سو فورم دي تيتر دو بارتيسيباسيون، لقيتي القيمه ديالهم نزلات بارابور باش شريتيهم. يعني انت عندك اسهم في الشركه، شوفوا شاري واحد الاسهم ديال واحد الشركه، جيتي مثلا شريتيهم مثلا بواحد 1000 درهم، شريتيهم 100 درهم مثلا، السهم واحد شريتيه 100 درهم، مشيتي لابورس طليتي لقيتي نزل ولا داير 50 درهم للاسهم. دونك انت هنا عندك توقعتي انك غتخسر، خاصك توقع انك غتخسر في دوك الاسهم 50 درهم. دونك كتشد الكونتيتي ديال الاسهم كاملين اللي هي 50 درهم، اللي هي مثلا شوف انت شحال شاري من اسهم، كتضربها بديك 50 درهم، ديك هي لا بروفيزيون، كتدخلها كتسجلها في الجورنال في 63 92 اللي هي دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. tu vois. هاد الكونط كنستعملو في الحاله فاش كيكون عندي فون دو كوميرس ولا تيران، وهاد الكونط كنستعملو في الحاله فاش كيكون عندي لي تيتر دو بارتيسيباسيون. هادشي بدو لي دو كنستعملوهم فاش كيكون عندي لي زيليمون نون امورتيسابل، يعني سوا الفون دو كوميرس سوا التيران سوا تيتر دو بارتيسيباسيون. tu vois. غنمشيو لهاد الكونط هذا اللي هو 65 96 دوتاسيون نون كورونت aux provisions pour dépréciation aux provisions pour dépréciation. هاد الكونط هذا كنستعملوه ياك. سير معايا دابا حل، شوف جبد معايا البلان شير البلان كونطابل ديالك وغتمشي للكلاس 6 داكوغ كونط دو شارج، وغتشوف هاد لي كونط هادو خاصك تعقل عليهم مزيان وتكتب عليهم شي حاجه بقلم الرصاص باش تحاول انك تتعامل مع البلان كونطابل، ما تبقاش تقيل فيه. داكوغ. يلا سير جبد معايا لو كونط ديال 6194 باش نشوفوا داك الكونط الاولاني اللي هضرنا عليه.
61 94 dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des immobilisations. Bien sûr, ها هو لو كونت. Tu vois. Donc شوف معايا الكونت باش تعرف عليه. ها هو لو كونت. هذا راه عندك جوج، عندك واحد pour les immobilisations incorporelles. هذا كنهضروا على الفون دو كوميرس في الحاله فاش كنكونستاتي واحد لا بروفيزيون ديال واحد لو فون دو كوميرس. تري بيان. وهذا كنستعملو في الحاله فاش كيكون عندي بروفيزيون سور ان تيران، يعني عندي لا بروفيزيون سور تيران. انت خصك تعرف ان هذيك لا بروفيزيون اللي هي سيت اون بيرت بروبابل توقعتي انك تخسر، حنا كنسجلوها عباره عن دوطاسيون او زامورتيسمون، ماشي او زامورتيسمون. او زامورتيسمون كنديروها في لامورتيسمون، حنا عندنا كنهضروا على لا بروفيزيون. دونك كنسجلوها في دوطاسيون او بروفيزيون pour dépréciation, soit des immobilisations financières, soit des immobilisations اللي هما soit corporelles soit incorporelles. Tu vois? Donc هاد الكونت كنديرو فيه terrain, la provision sur un terrain ou la fonds de commerce. وهاد الكونت هذا كنستعملوه في الحاله فاش كتكون عندي دي تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني دي زيموبيليزاسيون فينانسيير تي بي. يلا جبد معايا هاد الكونت باش تعقل عليه. 63 92 غادي تمشي لي شارج فينانسيير، غادي تلقى دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. تري بيان. يا هادي 63 92 dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières. صفحة 22. داكور. يلا شوف معايا دابا مزيان وسير معايا لهاد لو كونت اللي هو 65 96 حتى هو كنخدمو به. دوطاسيون نون كورونت او بروفيزيون بور ديبريسياسيون. 65 96 غتمشي لي شارج نون كورونت في الصفحه 21 22 غتمشي للصفحه 23 غادي نلقاو فيها داكوغ، غادي نلقاو فيها لي بروفيزيون، يعني دوطاسيون نون كورونت او بروفيزيون بور ديبريسياسيون. دونك هذاك الكونت الثالث اللي وريتك كديرو في الديبي هو هذا. امتى كنستعملو؟ كلشي غيقول لي امتى كنستعملو. هاد الكونت هذا كنستعملو ياك. هنا عندي دوطاسيون نون كورونت او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون، يعني في الحاله فاش غادي نخدم مثلا، تبع معايا هنا باش تفهم. في الحاله فاش غيكون عندي مثلا واحد لا بروفيزيون على واحد الاليمون دو لاكتيف سيركولون، بحال مثلا ستوك، بحال مثلا لي كريونس، tu vois، بحال مثلا لي تي في بي، كنستعمل هاد الكونت. كونت الاولاني هذا قلنا كنستعملوه في الحاله فاش كيكون عندي فون دو كوميرس ولا تيران، وهذا فاش كيكون عندي دي تيتر دو بارتيسيباسيون تي بي، وهذا كنستعملوه في الحاله فاش كيكون عندي مثلا بروفيزيون سور لي ستوك، بروفيزيون مثلا sur les créances, et مثلا des provisions sur مثلا des TVP, titres de valeur, titres et valeur de placement. D'accord? Donc هادو هما اللي كديرهم على شكل دوطاسيون ياك او بروفيزيون كديرهم في الديبي. دابا غنمشيو غنشوفو لي كونت اللي كيكونوا في الكريدي. داكوغ. خاصك تعرف ان هاد لي مونطون هادو اللي كيكون عندك هنايا هو ليكار، هي يعني القيمه باش نزل داك الاليمون اللي هو نون امورتيسابل، يعني اللي كنديروا عليه لا بروفيزيون. القيمه باش نزل هي اللي كتحط في المونطون ديالو. دونك غتمشي معايا دابا ياك، وكاين اللي باغي يعرف اشنو كنكريديتيو. يلا سير معايا دابا للصفحه، تسنى، سير معايا لاكتيف ايموبيليزي. غتمشي معايا للصفحه 12.
دونك الصفحه 12 هي هذه. كيف كتشوف هنايا عندي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. يعني هاد لي كونط اللي غنشرح لك دابا هو اللي كديرهم فين؟ في الكريدي. داكوغ. دونك هاد لي كونط ان دي كونط دو بروفيزيون سي دوسو. يعني هاد لي كونط اللي كنت غندير لكم هنا انا غنوريهم لكم في البلان كونطابل، راه نسيت وما درتهمش انا. دونك لي كونط اللي كتكريديتي هنا على حساب انت شنو كعندك. بحال دابا مثلا عندك في ليكزيرسيس عندك التيغان وعندك الفون دو كوميرس، هما اللي كونستاتيتي ليهم واحد لا بروفيزيون. بغيتي تعرف لو كونط اللي غدير معاهم في الكريدي هو هذا. شوش عندك هنا؟ عندك بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. هاد الكونط هذا الاولاني 29/20 غادي تكريديتيه في الحاله فاش كيكون عندك تكون عندك واحد لا بروفيزيون على الفون دو كوميرس. اما في الحاله فاش كيكون عندك واحد لا بروفيزيون على تيغان كتكريديتي هاد الكونط، كدير هاد الكونط 29/30 فين؟ في الكريدي. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. اما في الحاله فاش كيكون عندك هاد الكونط، يعني فاش كيكون عندك هاد الكونط اللي هو عنده علاقه بلي زيموبيليزاسيون فينانسيير هو هذا. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير هو اللي كتطبق عليه، هو اللي كديرو مع هاد الكونط هذا. الا كان عندك بحالاش مثلا الا كان عندك مثلا دي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي بري ايموبيليزي، يعني انت مسلف مثلا دي سالاري عندك في الشركه عاطيهم دي بري ياك، ومثلا وصلت لا دات دو شيونس وما خلصكش، يعني ما السيد مثلا خرج. دونك خصك تكونستاتي بروفيزيون على ديك الخساره انك مسلف واحد لو سالاري ديالك وما رجعش لك. يعني كتوقع ان داك السلف اللي سلفتي ديك الغوليكا اللي هذا راه مثلا راه عندك واحد الخساره معاه. دونك كتطبق هاد لي بروفيزيون pour dépréciation des prêts immobilisés. في الحالة فاش كيكون عندك provision pour dépréciation autre créance financière ou la provision pour dépréciation des titres de participation. دونك هذا هو اللي كتخدم به بزاف، هو هذا provision. يعني 29/51 انت عندك في البروغرام هذا الكونط هذا 29/51 provision pour dépréciation des titres de participation هو اللي كدير مع هذا الكونط هذا اللي هو في الحالة فاش كيكون عندك دي تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني تي بي، يعني لي زاكسيون الاسهم اللي شرحت لكم قبيله بارابور لا بورس يا كينزلوا يا كيهبطوا. الا كانت لو كور ديالو منزل راه كدير لا بروفيزيون وكتكريديتي هذا الكونط هذا اللي هو شحال 29/51 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون. داكوغ. بالنسبه لهذا الكونط هذا دوتاسيون نون كورونت او بروفيزيون بور ديبريسياسيون، كاين اللي ما فهموش هذا كنطبقوه في الحاله فاش كيكون عندي بروفيزيون سور مثلا دي ستوك. مثلا شتي مثلا لي ستوك بغيتي تطبق عليهم دي بروفيزيون ياك، كدير لا عندك كونستاتاسيون دون بروفيزيون، يعني بغيتي تطبق دير واحد لا كونستيتيوسيون ديال واحد بروفيزيون سواء على ستوك سواء على لي كريونس فوا سوا مثلا على هذا كدير هذا الكونط هذا دوتاسيون نون كورونت او بروفيزيون بور ديبريسياسيون اللي هو 65/96 فوا. دونك هذا الكونط هذا شنو كتكريديتي معاه؟ شنو كيكريديتي؟ بغيتي تكريديتي شي كونط مع هذا كتمشي للصفحه 12 راه عطيتكم لي كونط ديال اللي كيكونوا في الكريدي. دابا باقي هذا الكونط هذا شنو اللي كنديروا معاه في الكريدي. غتمشي معايا الكلاس 3 ياك، غتمشي معايا الكلاس 3 ها هو صفحه 15. صفحه 15 كيف كتشوف معايا هنا عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كونط دو لاكتيف. دونك هاد لي بروفيزيون هادو اللي هما كنديرهم على شكل دوتاسيون وكنسجلوهم هنا، كنكريديتيو لو كونط سوا لا كانوا عندي دي بروفيزيون على لو ستوك كنكريديتي لو كونط
ديال على حساب اش من ستوك عندي، واش مارشانديز ولا ماتيير فورنيتور، ولا على حساب انا شنو هي ديك الخساره اللي غنتوقع على حساب ستوك شنو عندي. هاو كنديرو هاد الكونت هذا في الحاله فاش كيكونوا عندي مثلا شي كليان مثلا tu vois مثلا ما خلصنيش ياك، خاصني نطبق عليه واحد لا بروفيزيون بعد ما ندعيه tu vois. دونك كنكريديتي هاد الكونت ديالاش ديال ها هو هنايا، تبع معايا هنا شوف provision pour dépréciation des clients et compte rattaché 39-42 داكوغ. دونك هادو في الحاله فاش كيكون عندي بروفيزيون على لي كريونس، يعني على لي كريونس. في الحاله فاش كتكون عندي بروفيزيون ديال ستوك كنستعمل هاد لي كونط واحد فيهم على حساب لا ناتور الطبيعه ديال ستوك اللي عندي. في الحاله فاش كيكون عندي مثلا دي كريونس سور كليون ياك، يعني شي كليان ما خلصنيش وكنتسالو، كنطبق هاد الكونط في الكريدي بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونط راتاشي. بالنسبه للدي بي راه قلنا كنديرو هاد الكونط هذا اللي هو دوطاسيون نون كورونت او بروفيزيون بور ديبريسياسيون داكوغ. تري بيان. دونك بعد ما شرحت لك لا كونطابيليزاسيون ديالو، دابا غتمشي غتخدم معايا هاد ليكزرسيس هذا داكوغ. دونك يلا خدم معايا هاد ليكزرسيس هذا، كلشي كيبان لي هاد ليكزرسيس. خاصك تعرف ان لي زيكزرسيس كيتحطوا سو فورم دي بارتي. هاد ليكزرسيس هذا ياك بلا ما تشوف لا سوليسيون ياك، حاول انك تخرجو لراسك.